عالسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. مرحبا بالناس اللي ضافت لنا القناة، ومرحبا بالناس اللي ما زالت ما اشتركتش. ما تنساوش تشتركوا وتنزلوا على زر الاشتراك والجرس باش يصلكم كل جديد في كل مرة ان شاء الله. ما زالت برشا مفاجآت عنا. بالنسبة اليوم عنا ريسيت جديدة اقتصادية وبنينة وخفيفة وسريعة، تحفونا برشا برشا برشا. بلاش الكيكة هذه، بلاش بيض، بدون بيض، بدون فرينة، بدون زيت، بدون سكر. طلعوا شنو اللي فيها. نبداو على بركة الله. بالنسبة للرسيت هذه أنا عندي لهنا الكاكاو، مغرفة كاكاو. نجموا نتوما تعوضوه حتى بشتر مغرفة ميسالش، جوست أنا للتلوين وكهو باش نبدل لونه. البسكويت عندي باكو بسكويت هذا متاع 24 كعبة، فيه 190 جرام. 190 جرام. فما تحبوا تختاروا بسكويت بالكاكاو حاضر اموركم رجله، ما عندكم مش مشكل تاخذوا هذا وتزيدوه معاه الكاكاو ولا حتى الشوكولين هذاك متاع الصغار. جوست تبدلوا لون البسكويت وكهو، معناها نتوما اللي الاحرار في الاختيار نتاعكم وفي نوع البسكويت، مش بشرطي باش تخدموا بالبسكويت اللي خدمت به انا. خاطر علاش هذا البسكويت معناها براتيكابل اكثر في الحلويات، ما فيهوش برشا زبده وبرشا زيت. باكو خميرة متاع جاتو و250 مليلتر حليب على 190 جرام. بالنسبة للحليب أنا حطيت 250، لكن حسيتها يابسة برشا باش نزيد، معناها وصلت خذت من عندي 300 مليلتر حليب. به حطيت البسكويت متاعي في الكاس متاع الباتور هذاك البرا باش ما يطرطشليش في الدنيا الكل. اللي ما عندوش الميكسور واللي ما عندوش البرا واللي ما عندوش هذاك الكاس متاع الحليب هذاك اللي يرحيو فيه الميكسور، ينجم يهرسوا بالمهراس البسكويت، ماهيش مشكل. الريسيت ما تقفش على اللي عنده الماتريال واللي ما عندوش، حتى اللي ما عندوش ينجم يعملوا، معناها يهرسوه بالمهراس لين يوليكم بودر. ومن بعد كسروه بالكدا. انا كي حطيتها الحق تاع ربي ما حبيتش، حسيتها ياسر ظريفه ما كفتنيش، وليت صبيتها في صحفه وزدتها الكاكاو ولا الشوكولين ولا مغرفة ولا نص مغرفة، مش مقدار مضبوط معناها، وتصبوا عليها الحليب. ومن بعديك تهرسوها شوي هكاكا باش ما تطيرلكمش. انا طارت لي في الدنيا الكل هكا طرطشت. ومن بعد ترحيوها مليح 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 حتى ما تخليوش فيها ماذا بيكم الحبيبات هذيك. تحبوا ريتو لهنا تنجموا تزيدوا الفاكهة، تنجموا تزيدوا أي حاجة تحبوا عليها بعد ما ترحيوه، مش ترحيوها معاها. بعد ما ترحيو تنجموا تزيدوها تخلطوا معاها الفاكهة شوية. شنو عندك انت تحط؟ شال حتى كاكاوية، لوز، بيستاش، زوزة، اش عندك موجود كل قدير وقدره. ريتو لهنا كي صبيت لها 250 حسيتها جاتني يابسه، وحتى البسكويت حسيته محبب، ما حبش يترحالي بالكدا، بقى محبب. زدتها شويه حليب. المهم وصلت خذات من عندي 300 مليلتر على كباكو البسكويت الكبير هذاك متاع 200 متاع 190 جرام، فيه 24 كعبه. وانتي والمول متاعك راه بعد ما نخلطها زدتها شويه الحليب، حطيت لها باكو الخميره حطوها من بعد، ما تحطوهاش من قبل. شفتوا كيفاش ولات رطبه محلاها ليس على الاخر؟ شفتوا القوام نتاعها كيفاش تكون، لا يابسه ولا هي جاريه بالكل. كل ما تخففوها ديما خير. مرة أنا جربتها زدتها الماء، في بالي وفي عليا الحليب وبقات يابسة، زدتها شوية ماء جات هشوشة ومبثبثة محلاها. تنجموا زادة تزيدوا الماء مع الحليب. هنا الزبدة حطيت الشوكولاتة وحطيت معها الزبدة وشوية حليب، في بالي نصور يا أخي طلعت ما تصورش. ذوبتها مع البامري وبعدك حطيتها في الفور. بعد ما طابت خدت مع عندي 15، مش برشا، ما تخليوهاش تطيب برشا. تنجموا حقا طيبوها في المقله، واللي عنده غطاء بالقبه هكا ينجم يطيبها باش ما تلصقش. انا مره طيبتها في المقله يا اخي لصقت لي في الغطاء خاطر الغطاء هابط. في الفور احسن، ما تعسوا عليها اضمن. وما تنساوش حقا نسيت، ما تنساوش تحطوا البابي كويسون في الطبق نتاعكم على خاطر تلصق، خاطر ما فيهاش لا زيت لا زبده. هي نورمالمون تخليوها تبرد شوي، لكن انا
الناس شمت ريحة الشوكولاتة وشافت الحكاية ما خلونيش نكمل نخليها ترتاح، ما خلوهاش تبرد، المهم يا ماما اعطيني يا ماما اعطيني، وليت صبيت عليها الشوكولا وهي سخونة هكاكا، ماذا بيكم تخليوها تبرد شوية تهدى شوية من سخانة الفور، ومن بعد تسقيوها بك الشوكولا هذيكا تزينوها، اللي عنده كريم فريش، اللي عنده موس شوكولا، اللي عنده حتى كريم باتيسير هذيك كريمتنا متاعنا العادية العربي، كل واحد شنو باش يحب يزينها، معناها مش شرط انك لازم تصب عليها شوكولا، ولا حتى ما عندكش الطوابع هذوك تنجم تشري الصوابع نتاع 150 من العطار وتذوبهم في الباماري، تزيدهم شويه زبده وحليب وتذوبهم على الباماري وكهو تسقي بهم هكا الشوكولا نتاعك. تحب تخليها هكاكا ما فيها حتى شيء معناها صافية ما فيها شيء، تحب تزينها من فوق بشوية غلة بشوية مكسرات، المكسرات اللي تحب. أنا عندي هنا 4 كعبات زوزة ما أكثرش، ما شريتش برشا معناها ولا كلفت روح، عندي 4 كعبات في التركينة جبتهم هروشتهم خاطرهم مش على عددنا، ما يجيش نحط كل واحد كعبة واحد ما ياكلش، هكا هروشتهم بالمهراس هرستهم وهكا وذريتهم من الفوق. تحبوا تحطوا كعيبات بوفريه واش عندك انت وكل قدير وقدره، معناها ما فماش كسروا القفرات فتفتوه القفرات وذروا عليها ذروا عليها سكر محاور، ما هيش مشكل معناها التزيين. وهذوك متريف كاكاو 50 جرام عندهم قرن عندي حاسيلو نزين بهم الدنيا الكل وما حبتش نزلت فيهم البركة وما حبوش يوفاءوا أو كل بالنسبة للتزيين كل واحد وذوقه شيء باش يحب يزين، تحبوا تزينوا بالغلة بالفاكهة بلاش حط شيء انتوما أحرار، المهم معناها ما تنساوش الوصفة الأصلانية نتاع البسكويت ومعاه الخميرة والحليب، هذاك هو بسكويت خميرة وحليب وكهو. هذه هي الرسالة نتاعنا بالنسبة لليوم، وإن شاء الله تكون عجبتكم الفكرة، وما تنساوش تعملوا لي كل كومنتير نتاعكم المزيانين يا تحفونين، وما تنساوش تحطوا لي اللايكات نتاعكم باش تشجعوني ونهبط فيديو اخرين. شفتوا محلاها من داخل جات خفيفة وطايبة مليح وهشوشة وبنينة، ماهيش حلوة برشا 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 برشا، هذه تساعد الناس اللي ما يحبوش الحلاوة برشا، وفي نفس الوقت اقتصادية على الاخر على الاخر على الاخر، معناها مش ما عندكش عظم ما عندكش درشنو ما تاقف ما تعملش كيكة، هذه حاجة خفيفة وفي زعما تجيب تنجم تجي لمجة تنجم تجي فطور صباح عشوية جاك حد على غفلة بكتك تحطها في الفور وجات طايبة وامورك مريقلة مع كويستي مع قهوة العشية وكل واحد يعمل جو على كيفه. وإن شاء الله تكون عجبتكم، حسيلو أنا عجبتني على الآخر وبنينة ما نجمش نصبر عليها أنا ناكل فيها ولدي يا ماما اعطيني معاك شوية خي تاكل وحدك. حسيلو ما تنسيوش اللايكات ما تنسيوش الاشتراك، وإن شاء الله في فيديو جديد ومرة أخرى باي باي.